عليكم ورحمة الله وبركاته. أول ما نبدأ كلامنا نبدأ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك عليه. صينية الذرة دي يا جماعة تحفة بجد. كوبايتين دقيق ذرة، كوباية دقيق أبيض بنخلهم كويس على باكو بيكنج باودر على ذرة ملح كده. إيه المواد الجافة؟ تمام. المواد السائلة كوباية حليب، كوباية وربع سكر، 4 بيضات، كوباية إلا ربع زيت، ربع كوباية زبدة أو سمنة المتاح عندك ما بيقولش لأ، 4 بواكي فانيليا، معلقة الخل. أهم حاجة السر الوحيد اللي ورا نجاح الكيكة، معلقة الخل بتخلي ايه الكيكة بيضة وجميلة. السر التاني اللي يخليها حلوة ان لما تطلعي الكيكة تطلعها من الفرن، تخليها فوق الفرن، ما تشيلهاش من على الفرن. لو شلتيها من على الفرن بتحسي انها ايه، هبطت شويه في الصينيه. انما سيبيها فوق الفرن، لما الفرن يهدى خالص من السخونيه شيلي يا ست صينيه الكيكه من عليها، وبتبقى احلى صينيه كيكه يا جماعه والله. وبالف هنا وشفا يا رب للي هياكل، واترككم في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.